كنت داخله، داخلين دخلنا بعد تكرفصنا. ها اللي طاح، واحدة بعد، واحد السيدة طاحت على راسها، نقزت من واحد الحجرة فيها 3 متر، نقزت طاحت على راسها، تفتح قدامي. دخلنا وصلنا لديك اللاويه اللي كيقلبوا فيها تما، يلاه كانوا خرجوا ثلاثة الميتين. ديك الساعة باقي ما كملوش. انا داخله كنشوف، كنحس بحال الزلوقيه، حسب لي الحوايج. ملي ما كانوش الحوايج، انا كنت كيف كنادي برجلي، كنشوف بنادم ميت ساطمه عليه وانا ما عارفاش. هنا فتي على واحد ميت؟ اه. نعم. باش بغيت ندخل كنشوف بنادم مسلم، شنقول لك، لا حول ولا قوة الا باش نوضح القضيه، شفت انا شي vidéos ديال بنادم ميت كيخرجوه من الموجه. راه في تركيا هذا، ماشي المغرب. ماتوا الناس، كاينين الناس ماتوا تما فعلا بالحق. كاين بعض الفيديوهات، قسم بالله لا شفتهم، تركيا، الراية تركيا كتبان، واحد خرج كيجر واحد الميت. ماشي كلشي ديالنا. لا بالله، تخيل خاك مسلم كيصطم عليك ويغرقك ويقتلك باش يطلع هو ويدخل هو. في الاخر ملي كتدخل كتقتل خاك المسلم باش تمشي عند واحد بلاد الكفار، ما كيعطيو لك لا ما لا ماكله لا حتى شي حاجه. يعني اللهم قطران بلادي. اللهم المغرب وثم المغرب وثم المغرب ولا يعني هاد البلاد. هاد هاد المقولة ديال جدنا، اللهم قطران بلادي والعسل البلدان، كاينه. شنو الرسالة اللي دابا الناس توجهي؟ شوف، نقول لكم واحد حاجه، الدراري الحراقه، الناس كاملين اللي دخلوا كاملين بيهم خارجين فرحانين بالخروج اكثر من الدخول. الناس دابا كيقولوا يا ربي الحبيب عين خرجوا ما وقعنا حتى شي حاجه. وهاد الفوضى هذه اللي عدوا في بلاد راه غيتحاسبوا عليها. وشكرا، كنت داخل. فعلا هادشي زعما الصراحة اللي شفناه، ما والله العظيم ما فضيحه، مصيبة يا خوتي، اقسم بالله الا مصيبه. انا ديال المدينة ديالي، عايش تما. انا داكشي اللي شفت هاد اليومين، وباقي الناس ما جا كتجري، باقي خو باقي ما جي مسكين مع ملايين. كاين اللي ماشي من الصحراء، واحد ملي ماشي كيجري، فين ماشي كيجري ما نعرف، فين ماشي ما نعرف، ما عارف مسكين الطريق منين يدوز. ما عنده الفلوس، ما عنده والو، ماشي مسكين. اقسم بالله الا بنادم على رجلو كيجي. شفتهم دابا كيدوز على الحومه ديالنا، واحد، جوج، ثلاثه، غنحسبهم لك، وباقي لحد الساعة كيدوزو حدا الحومه ديالنا الناس. اقسم بالله البارح بالليل الناس ماشية كتجري، كنشوفهم بالليل، ما عرفش راسو فين ماشي، والله ما عارف، بنادم غير ماشي، مصيبه. وما عارفينش الدنيا، والله ما عارفين، ما عارفين شنو كاين، ما عارفين لا سبته شنو هي، ما عارفين والو. اخو ماشي مسكين، ماشي يدرب، ماشي ينقص، ماشي يعوم، ماشي، لا حول ولا قوة الا بالله وصافي. والله العظيم هادشي مصيبه، اقسم بالله الا مصيبه. اخوان، قبل ما ندوزو فيديو اللي معنا الثاني، كنبغي نشكر اي واحد كيعملنا الاعجاب ديالو بالفيديوهات، اي واحد كيخلينا الاشتراك، اي واحد كيخلينا التعليقات ديالو باحترام. كنشكركم بزاف من القلب. دوزو فيديو معنا الثاني. خويا، انا اللي بغيت نقول لك بان الداخل راه ما كاين لا ماكله لا شراب لا والو. الدخول غادي تلقى المغاربة بيناتهم مدورين سرقه بعدا اول حاجه، وهما الاخرين الحومات ديالهم سادينهم، تبغي تدخل كيضربوك بالزراول. ملي مشينا قلنا لهم بغينا نرجعوا في حالاتنا، انا يومين وانا تما، فاش قلنا لهم بغينا نرجعوا في حالاتنا، دخلنا لواحد البلاصة فيها بنادم ميت، بنادم ميت حداك، كتشم في هذيك الريحه. واش فهمتيني عشيري ولا لا؟ خوت، حنا نصيحة باش الناس اللي باقي ما جاوش شافوا هذا الشيء. حنا كنا تنقولوا هاد الهضرة هادي، كيورينا داكشي الزوين كيوريوه لينا، وهادشي الخايب ما تيخليوكش تصوروا. غتجي تشوف بعينك وغادي ترجع، الامة ديالك كاملة مشات، شنو هو غدير؟ غتطلع تشوف بعينك. وحتى شي واحد بعدا كان عارفو ما تلاقيش معاه. انا دابا جيت مع الدراري، دخلنا كاملين وتوضرنا على بعضياتنا وسط الماء. هي دابا الدخلة راه ساهله، اللي جا غادي يدخل، اللي جا غادي يدخل. النصيحة انا غادي ننصحكم ما تجيوش، واللي بغى يجي يدخل يشوف بعينيه وغادي يعرف شنو هو كاين لداخل. فاش غتشوف بنادم حداك ميت، اما والجوع كتحس خويا بشي حوايج، لا حول ولا قوة الا بالله وصافي. والله العظيم هادشي كاين. خويا، أنا اللي قسما بغيت نقول بالله لك. ملي شفتي لا بنادم ميت تشوف. دابا هنايا المدينة ديالنا، انا في زيتون، كتشوف ديك اللقطات، كتشوف دابا نقول البارح الناس عرفت كيفاش كنشوفهم، والله العظيم ما تقول يوم القيامة يا اخي. كلشي كيجري، كلشي هواد. التاكسي، شفت التاكسي انا، الناس فتحوا الباب وركبوا معاه، صحة صحه، خصهم يهبطوا الديوان. مصيبه. انا بعدا كنهضر على المدينة ديال تطوان، وقعت مصيبه، والخوت ما جبرناهاش، خدامه مشاو. قرب كيعاود لي، قال لي 10 بينا خدامين، قال لي سمعوا داكشي، قال لي 7 جراو مجوجين بولادهم جراو، قال لي خلاو الخدمة، المحلات الى يومنا هذا مشدودين، الناس الخدامة ما عندهمش خدامه، هربوا يا خو، خدام برزقو وهو كيهرب، لين هرب ما نعرف. والناس كيهربوا بعدك، ملي تهرب شي حاجة عندك يعني مساوقه، انت ماشي اصاحبي تسيب في البحر، فين ماشي؟ المصير المجهول هو هذا. قسم بالله الا كنعرف الناس، انا الناس دابا هنا في تطوان حنايا عرفتي شحال مشاو دابا في تطوان، في نطاق من الاولى اللي مشاو انا هما اللي اقربين للسبت، اقسم بالله الا الناس مشاو، عرفتي لاباس عليهم، الفلوس عنده برزقهم وخدامين ومدخلين مع راسو، كاين اللي عنده جوج الديور، اقسم بالله لا العظيم، ومشى فين ماشي ما نعرف. هايدا كنعرف انا، هايدا الدراري ديال الحومه، مصيبة اقسم بالله الا مصيبة. سمحوا الناس في رزقهم ومشاو. واحد السيد تلاقيتو قسم بالله لا قال لي انا عندي 10 الهكتار، قال لي ديال الارض، قال لي بني مقرية، قال لي خسر عليه فلوسي، قال لي مشى، قال لي هو اللي عندي، قال لي والله ما نرضى عليه ولا نرضى عليه من دابا الفوق، قال لي انا برزقي هنا فين ماشي، قال لي فين ماشي. عاد فهمتي ما العقلية، والله ما فهمنا واش السيد خصو غير يمشي ولا زعما المغامرة، زعما الانسان كيغامر. باقي الانسان اللي ما كاينش عنده قولوا الله يحسن له، يعني يا خو مسكين ضاقت به، كيسيب راسو واخا عرف راسو ما عرفش المصير المجهول، يا خو راه عنده ماشي. والله العظيم هيدا كنعرفو الدراري بالمواطر، المواطر ديال اللوخو اللي كنقولوا حنايا، موطور 10 ديال المليون مشى يا خو بالطوموبيل ديالو كلشي ديالو، اقسم بالله لا مشى يا خو. كنعرفو عنده فلوس في البنك، اقسم بالله لا مشى يا خو، عنده 10 ديال المليون في البنك منزله كنعرفو ومشى، سمح في الفلوس، سمح في كلشي، سمح في الخدمة ديالو، سمح في كلشي. صاحبي ما فهمناش هادشي، والله ما فهم. لا حول ولا قوة الا بالله. ندوزو فيديو هادو باش تعرفوا شكون هما هادو الاخوان اللي ماشيين تما، هادو هما سبتاو، هادو اللي كيضربوهم، كيضربوا الناس، هادو هما سبتاو، هادو اقسم بالله اكبر حقار. انا عشت في سبته وكنعرفهم شنو يساوي، ماشي كامل، كنت ماشي د الحوم شي احياء قسما بالله الا كيمشيو يسرقوا المغاربة، كيتعرضوا للمغاربة ويسرقوهم. فين ما كاين شي مغربي انا تعرضوا لي، نقول لك نيشان بحال ما دارني والو، تعرضوا لي جوج، انا واحد الولد العائلة تعرضوا لنا، جاو لينا سيدني، حنا كنا عاود مقدين بهم، ما كلاو والو مشاو فحال، جرو شي واحد هيدا كنا اقسم بالله. واحد النهار انا ماشي نقول لك شي 10 بهم عاود بغاو يجيو لعندي، كيشوفوا المغاربة، يشوف براني يعني ماشي عايشي معاه وما كتعرفكش مزيان، ينقز عليك. الاسبانيولي والله ما يقرب عليه، ينقز على المغربي. دابا هادو تما كيدخلوا اقسم بالله لا سرقوهم، وخباري البارح سرقوهم، هودوا ليهم سرقوا الدراري، يعني عنده شي حاجة داوها، معروفين هادو. اش كيتسناك؟ شفتي باقي الاسبانيول الرحمة، هادو ديالنا والله ما يعقلوا عليكم، غتوصل تما ينزل عليك، كيتسناو فريسة هادو، كيعرفوا حتى واحد. ها شوف ما تعرفش شنو كاين. دابا هما شنو يقول لك؟ يقول لك هادو شفاره جاو سرقوا داكشي. انا نشوريك واحد اللقطة، شوف هذا اللي هنايا، هذا جالس هاو ما كيسرق ما والو، شوف ها هو ماجي ليلو، ها هو كيهرب. الحقرانيه غتعرفوا شنو كاينه اللي باغي يمشي. دوزو فيديو اخر. ¡Abre! ¡O abre! ¡O abre o le meto una infracción muy grave a la seguridad ciudadana! اللي ما كيفهمش هادشي هذا، شتي هاد البوليسيه ديالهم، شتي باقي المغاربة ديالنا، اقسم بالله تتعز عليهم، يعني تبقى فيه واحد النسبة، والله ما يعقلوا عليك هادو، اقسم بالله لا حقار، اقسم بالله لا هادو حقار. انا كنت في سبته وقع لي مشاكل معاهم، انا بداوني وبقاو كيجيبوني في الكوميساريات، عيت ماشي على رزقي، تعداو عليا، داو لي ديالي حوكره هايداك صح، قسما بالله لا العظيم. غتقول لكم معكم الربح تما، دابا يخصو يجي اخوتي. شوف انا ديك واحد دبر راسو، الله يجيب له التيسير، اللي بغى يمشي هذاك الشغل ديالو، انا نوريك الواقع هو هذا، ماشي نقول لكم معكم تما الجنة. اه والله ما كاين شي حاجه. غتمشي تما اقسم بالله تنعس في الزنقه وتضرب 3 شهور 4 شهور الا كنتي mineur، يعني قاصر. اما كنتي كبير، الباب الحباب. القاصر غيضرب تما 3 شهور 4 شهور باش كيشبر موطو في ال centro. ال centro هي ديك الخيرية ديالو. غتنعس في الزنقة مغطي بالميكا. الا كنتي كتنعس في المغرب في الزنقة تجي لك normal. الا كنتي في المغرب كتنعس في الدار ومغطي ومعك الوالدين ديالك، تما راه تبكي الدموع، غتبقى تفكر ديك النعسه اللي كنتي كتنعس في الدار ديالكم وتقارنها مع هاد النعسه اللي كتنعس تما، هاد الجنة اللي كتشوفوها تما جنه. Vamos, venga, vale. دابا كاين الناس ضيعوا التليفونات ديالهم، ضيعوا حوايجهم، ضيعوا الفلوس، في الاخر يرجع النهاية هادو كانوا مخبعين في القهوه، هاهم رجعوا صافي. هادو نيشان ال frontera، نيشان يرجعوا. علاش اخي؟ علاش هاد التماره وتريسكي بالحياة ديالك وانت راجع؟ علاش اخي؟ كاين شي حاجة مضمونه، الله يسخر لك، سير الله يعاونك، تسيب بحال هيدا. دابا بصح كنتي تجي في اوروبا، يعني تجي في اسبانيا، تجي في سبته، في سبته وشوف فوقاش تجيك الفرصة يطلعوها في اسبانيا. وإلا كنتي قاصر اللي كنقول لك تخرب يا صاحبي. دوزو فيديو. السلام عليكم. اليوم حنا دابا كنعملو كوميديا، ولكن ما بقات كوميديا، ما بقى ضحك، ما بقى والو. الشيء اللي شفناه اليوم مع الشباب ديالنا، الدراري باقي صغارين، باقي يقدروا يبنيو هذا الوطن، لان بصح هادشي كيألم بصح. كنتمنى يا ربي هاد المسؤولين ياخذوا بعين الاعتبار الساعة اللي تكونوا كترشحوا، على الاقل وفروا حياة كريمة للشباب ديالنا، شوفوا لهم خدمة ب la CNSS ديالها رسمية كذا، ماشي غير فترة ودايزه ومن بعد حتى يجيو. زعما هاد الشباب لو كانوا عارفين راسهم انهم غيتنقدوا في العمل ديالهم ما كانوش يمشيو عند الناس اخرين. من احسن زعما هادشي كيألم. هي صراحه. شحال هادو كيهضروا بهاد الطريقة هادي، بهاد المشاعر هادو؟ والله ما كيكذبوا هادو. علاش هادو بدهم؟ حنا ساكنين مدينة واحدة، هادو بدهم في تطوان. راه داكشي اللي شفنا حنايا البارح، وتقول بنادم ما عنده ما ياكل، تقول لك هذا المغرب ما عادش نافع. اقسم بالله انا ساكن حدا الطريق الرئيسيه، قسما بالله الا ديك المنظر اللي شفتو راه المصيبه. كيفاش بنادم كيجري باللهفه، بنادم عرفتي يعني يقتل بعضو، كلشي خصو يجري، كلشي كيجري، كلشي كيجري. وتقول لك يوم القيامة صاحبي، راه بزاف هادشي قسما بالله. زعما داكشي حنا شفناه هنا، والله العظيم لا العجب اخي قسما بالله. صراحة حتى واحد ما كيموت بالجوع في المغرب، ولكن الشباب خصهم يتنقدوا، خصهم تكوين، خصهم يحسوا براسهم بانهم في واحد الوطن كيضمهم. حقره صاحبي، كنحسوا براسنا محقورين بزاف. دابا حنا تحقرنا ملي شفنا هادشي، راه حنا كمغاربه كنتحقروا ملي كنشوفوا الشباب ديالنا. حسوا صاحبي، عاونوا الشباب صاحبي. علاش نضحكوا فينا العالم؟ انا قلت لكم والله العظيم باقي شي مدن اخرين غير طنجه ما شافوا والو، اما الفنيدق، تطوان، هذاك الشيء كان جالس قدامنا. اما ديك الشرط كندوزو هيدا بارطنا كنعاودو ديك الشيء، ديك اللقطات، التسليم تسليم تسليم. انا المغرب كامل شفناهم كيجريو حنايا، واحد مسكين ملايين ماشي، كلشي كيجري، كلشي عرفتي يخرج كيتعبط في الكاميون، يتعبط تسيب على الطوموبيل، المهم خصو غير يوصل، خصو غير يوصل ديك الست. اي والله ديما خلق وصافي. هادشي ما نقولو، هادشي خصو واحد اعاده النظر. هاد الحكومة ديالنا راه خصكم تعاودوا النظر في هادشي هذا. بحال اللي قال لك التكوين والتأطير للشباب، خصكم تعملوا تزرعوا فيهم واحد بادرة امل. هادشي اللي كاين اخوان. وصلنا لنهاية هذا الفيديو. الا كنتو معنا حتى الساعة كنشكركم بزاف، بارك الله فيكم، الله يكبر بكم. السلام عليكم.